ليها فلوس ادسنس ديالك، قوم بشغلك وشريك الكارو باش تكون مع راسك. شاده الادسنس تضربوا ليا تضرب بيه الجلال والزيوفه، ومخلي ولدها تي يعطي هذا ويعطي هذا ويعطي هذه وتعطيه. حشومه عليك، فين غتروحي يا المصيبة الكحله؟ فين غتروحي؟ طالعه في الفيديوهات همك الادسنس، فيديو مورا فيديو، فيديو مورا فيديو على مرت ولدك باش تطلع لك المشاهده، في عوض تشدي الكار وتمشي تجري عند ولدك وتاخدي هادشي اللي تاخدي خاصو يكون. حتى تكون هادشي اللي خاصو يكون. ترجعي ولدك معاك. OK؟ اييه، هادشي اللي خاصو يكون. خربتيه من مرته، داحستي مع مراتو، صيفطتي عند الزاكي، صدقتي خارجه عليا انا وخارجه على الزاكي وخارجه على هادي. واش بغات دير؟ بغات تلقف التهمة ليا انايا كلها باش تخسرني مع ال public. شو الذكاء كي داير عندها؟ راه خارجه على نزار، راه ما كاينش اللي خارج على نزار قدها. باه الله يعمر ليه الدار، باه الله يعمر ليه الدار مسكين، خوتو الله يعمر ليهم الدار. لا شتي صراحة خوتو كلشي ناضو هادو كيقولها. راه حرجاتهم لما قالوش هذاك الشيء اللي قالت لي، وبقات تجري عليهم من الدار. ما عندها غير تجريه، اللي ما قال شي حاجة بغاتها كتجري عليه الزنقة. خوتو راه دراوش، باه الله يعمر ليه الدار حلوة الف على القرطيطه، وخوتها خوتها ما كيهضروش معاها. خطيرة، راه تتلبس ليكم ماسك، كدير الماسك وكتطلع اكبر خبيثة شفتها في حياتي. ولا كذبت بغى يتربي في هاد الجمعة يفرقعني. راه داكشي اللي دارت مع ندى كديرو معايا انايا، داكشي اللي دارتو ليا تديرو معايا انايا، نفس الشيء. ما تخليش يتزوج، ما تخليش يتزوج. وهي اللي حمقاتو، هو راه عاود ليا كلشي، عاودو ليا. علاش انا كيبقى فيا وداكشي وتنداحس معاه وكيهضر فيا وهذا، وانا من كيهضر فيا كنعرفو ماشي هو. دابا هي اش دير لي؟ تتقول لي تجي عندي الاكادير، واخا، ولكن بشرط غتنوض تسبيها وتعايريها وديري ليها. قال لي كنوض نسبك بزز، sinon تجري عليا من الدار. كتحرشوا عليا يسبني، sinon تجري عليا من الدار، تنعسوا في الزنقة. راكم ما عارفين والو، نتوما ما عارفين والو. نزار كيعيش في الجحيم مع هذيك هي اللي حمقاتو، وكتهدو تتقول لي غتسكت ولا نعيط لك البوليس، غتسكت ولا نصيفط لك السبيطار، حيت هو دايرة لي اوراق ديال الحماق، غتسكت نصيفطهم يسدوا عليك السبيطار. نزار تيخاف منها، نزار تيخاف، نزار ما عاجبوش يعيش معاها. كتستغلو، كتعطيه 50 ريال ديال كارو في النهار. انا راه كيجي البواكي ديال الكارو غير مليوحين في الدار، باكية هنا، باكية في البيت، باكية هنا، ما كيتحرم حتى من حاجة معايا انايا. كيمشي للقهوة ياخذ اللي بغا، كنقول مول القهوة ويحج عليا مول القهوة اللي في التمسده، كنقول لي شوف واخا ما نكونش انا خو ياخذ اللي بغا، كيوصلها ليا حتى 4000 ريال 5000 ريال، كنمشي نحطها عليه، كنقول ليه خليه ياخذ اللي بغا. في الاخر قالت لهم راه كدي وكذا، اش عندك ما يدا، اش عند الجيعان ما يعطي، اش عندك يا الجيعانه يا المقجفه، شحال عندك ذنوب هذوك الولاد عليك انتي يا الغداره يا القتاله يا الذباحه. انا اللي كنعرفك مزيان، والمرة الاولى انا اللي كنعرفوك، اما ال public راك ضاحك عليه، دايرة ماسك وكضحكي عليهم. هاد السيد نوقف معاه بحكم راجلي، نوقف معاه حتى الاخير، لحقاش انا ماشي بنت الحرام. وهي كتهرس وبخير جالسة في دارها وضارب الجلالب والزيوفه، كل مرة جلابه وزيف على ظهر ادسنس ديال نزار، ومخليه هو الزيرو درهم، ما عندوش حتى باش يشري كارو، وكضرب الادسنس في اكادير، ومخليه مسكين تيعطيوه صحابو كيصرفوا عليه. واش غنقول لك، الا كانت كتنعس وكيجي الناس je sais pas. انا عييت، انا عييت، انا هاد السيد غنوقف معاه لوجه الله et c'est tout، وغنوض نمشي في حالاتي، وما عمر هاد المغرب ما غنرجع ليه على واحد 3 سنين ولا 4 سنين، parce que ما بقيتش، ما خلاونيش نرجع لبلادي، ما خلاونيش نجلس ونرتاح، لاني فين ما جيت كنخسر فلوسي ورزقي، ولكن التعاسة بسبب هاد مليكة مليكة، اجي نقول لك اختي دابا، اجي نقول لك دابا باش نكونوا واقعيين. بنادم طالع ليه الدم وهي كتفرح بسبب ما عرفتش هاد الام، ما عمري شفت بحالها، tu vois، شفت العديزات تقنعت وما عمري شفت بحالها، ما عمري شفت بحالها في النفاق والتخلويض والطمع، ودايره راسها بحال البرغوشات، حاطه راسها في البرغوشات هي وديرها وتعلق وباغا تلص. اش عرفت. sais pas. مالك، اجي نقول لك اختي دابا، اجي نقول لك دابا باش نهضروا واقعيا، شكون اللي واقف مع نزار ماديا ومعنويا؟ واش انت ولا مو؟ شكون اللي موكل ليه محامي؟ شكون اللي واقف معاه هو في الحبس؟ شكون اللي هاز قلبو عليه؟ هو، شوفي اختي، هو ما مشدودش في الحبس، هو خارج، حقاش هو كيدوز التحقيق وكيخرج جالس مع مول العشرة، OK، في الخميسات. كيدوز التحقيق وكيخرج، يعني هادشي ماشي مده طويله، غير 2 jours، دابا يومين هادي ولا باش وقع هادشي. donc تيكمل التحقيق، تيمشي عند مول العشرة، كتيبات عنده حتى الصباح وتينوض. مو ما كتعطيه حتى حاجه، كتعطي حتى حاجه، شاده الادسنس، ما كتعطي لا فلوس كارو، تيعاونوها صحابو. المحامي مسكين استاذ فيصل كيخدم معاه فابور. علاش؟ لان عزيز عليه نزار وكيتعاطف معاه. العكس، نهار كان دار الرباط خدا لي اوتيل 5 étoiles، نعس فيه بوحديتو حتى الصباح وزود دار الخميسات. donc هي كتشد فلوس ادسنس وكتنوض الحيحه وكتخسر الصورة ديال بنادم ولا يحاولها بلا ريال بلا نص. شي اللي كاين. OK، ما عرفتش اختي، واش ما عرفتش واش كاينين شي امهات هنايا اللي عندهم وليداتهم. بركة نقتل راسي انايا، ناس تهضر فيا وتشوه فيا. خاص الناس تعرف الحقيقة قبل ما يحكموا، خصهم يعرفوا الحقيقة الناس. اليوم حنا في الدنيا وغدا رحنا في الاخره. هذا ما كان. اي حاجة كتقولها كذوب وكتحط الباطل، وهي عارفه راسها تتقول غير الكذوب وكتحط الباطل عليا، انا ما نسمحش ليها لا دنيا ولا الاخرة. انا ما مسامحاش ليك. من حق. ما عمري نسمح ليك لا دنيا ولا الاخره. وهذاك الدري انتي اللي عذبتيه، وانتي اللي شوهتيه، وانتي اللي ضريتيه، وانتي اللي حمقتيه. والناس اللي كيفهموك يعرفوك راه عارفين هادشي وساكتين، لان عارفينك ديبا ديبا avec le masque. انا بحالك ما نطلعش السوشيال ميديا، ما نطلعش، نسكت ونخبي راسي. يعني عرفت، انا ملي كنشوف واحد الانسان مضرور، انا مضروره، ما تيفكرش يطلع في السوشيال ميديا. هي ولدها مضروره منه، راه ما غتفكرش. حاجة اخرى الامومه، شي voilà، الامومة حاجة اخرى، الامومة حاجة اخرى. الحق وقول امي. بصح ما غيحس هادشي غير باللي مجرب. الامومه، ولدك في الجنايات، وجالسه كديري ال live على مرت ولدك ودايره الجليلي باك الجليلي باك الزيف. اعزائي الكرام، اعزائي المشاهدين، وسيري شوفي ولدك مسكين، شدي الكار وسيري شدي ولدك، خسري عليه الفلوس ديال الادسنس اللي ضارباهم عليه. سيري خصي شوفي ولدك، يقدر الله يسر يتشد وتعانقي معاه وتبوسي وتعنقيه، في عوض طلعي في الفيديوهات على مرتك وتجلسي تسبي فيها وتعايري فيها. وانت اللي صيفتي الزاكي اللي عنده وداه les boîtes وداه لبلاصه الشراب. حقاش كون كنتي معقولة ما غتصيفطيش مع الناس اللي كيشربوا، الناس اللي كيديروا، وتعيطي لي يجي عندك انت. ولكن انت الهدف ديالك هو يفرق ملاك، مش الهدف ديالك هو يمشي يفسد ولا يمشي يشرب ولا يمشي يدير. انت الهدف ديالك هو يفرق ملاك باش تشدي الادسنس، حقاش الادسنس هو المرض ديالك. عندك تصحابيني انا حيره في الادسنس ولا السوشيال ميديا؟ انا راه عايشه فلوسي ديال الطاليان اللي كنت نضرب بهم تماره هما.